يا ربي دعيتك وفي صلاتي طلبتك، وانت يا وحدك اللي قادر ترحمني. يا ربي دعيتك وفي صلاتي طلبتك، وانت يا وحدك اللي قادر ترحمني. قال العلي مجنون زحفنا قد بطلون، يدي ورجلي مشلون بغيتك تريحني. ويا ربي دعيتك وفي صلاتي طلبتك، وانت يا وحدك اللي قادر ترحمني. صبري عشت ايامات الحصرة مشات، باقي الذكريات صاويري فكروني. صغري عشت ايامات يا حسرة مشات، باقي الذكريات صاويري فكروني. يا ربي دعيتك وفي صلاتي طلبتك، وانت يا وحدك اللي قادر ترحمني. Merci. Voilà l'équipe، رانا في بلعباس، ارواح الجمعيه للجيل الجديد. تفضل الشيخ، تفضل. تفضل الشيخ. Voilà. الشيخ تاع ال centre de protection تاع سيدي ابراهيم هو الولي الامر تاع هاد الاطفال كاع، هو اللي راه بوياهم، هو الحنانه ما راها من عنده، كلشي راه من عنده. وهذا الفنان لطفي دوبل كانون جا زياره اليوم، نشكروه، والكلمه هذه. وتحيه كبيره للناس هذوما كما قاعدين يشوفونا بالك في le monde entier. مازال الخير صح في البلاد، ربي يبارك في ناس كيما هذوما و la jeunesse راهي طالعه، الله يبارك. الشيخ تاع دار الشباب كيف كيف، تحيه كبيره ليك. Donc هذوما ناس يستاهلوا تقدير كبير كبير. فنان كيف كيف اللي راهو هنا متطوع وقاعد يعلم في la musique، الفن اللي شويه طيب يطري القلوب ان شاء الله. Donc انا شرف ليا انهم استقبلوني، الله يبارك، راهم فرحانين الكل. Vraiment ان شاء الله نتمناو انه نهار يكون عندنا على الاقل نشاركوا بحاجه مع هذا ال centre ان شاء الله، بالفن ولا بالتبرع ولا بالحضور، l'essentiel. Voilà، دوك نكتب لكم الاسم تاعو، le lien تاعو، la page تاعو مع الجمعيه. ان شاء الله باذن الله نتلاقوا في ساعه الخير ونديروا حاجه bien مع بعضنا هنا، وبارك الله فيك يا شيخ.